شنو صح سمو دايلي يديروا شويه اش ما سمو دا خدم سمو دايلي سمو دايلي الجنون كاين ما تشتجنيو يا سيدي المير. suis là سيد المير. الوالد ذا تبوش تغلق طق يغلق يا ربي فهم كيسخن ما يواجي. suis là وسيليا راهي ليا. صندوش ميسه. bien sûr نبغيها. اسمع، قدر روحك ما توصلش لبنتي. ايه ما تعيطش، قلت لك قبيله اللي اسمه اللي شراها اللي هو ساب حياته وخلط في موته. خويا خلط فيا. كيفاش انت راك تخلط في بنتي؟ ما قلت والو. على بالك انا سيد المير، على بالك على خيروني هذو عوام ها 20 سنه في البلديه ومازال للقدام. المهم نمد لك ال palmarès تاع السيسي. عندها 23 ans، تقرا في مولود معمري حسناوة، تقرا traduction، وهاد اليامات راهي تدور مع واحد شنو. بنتي ما تدورش مع الرجال، احترم نفسك ها. على باليش، انا نشوفو يا خويا، راهي تدور مع واحد واسمه ناصر. والنصر شكونو؟ ناصر شكونو؟ حبيبها، عنده الدراهم على كل حال، باش ما نكذبوش مترفه. خير منك. ياي. واش تكون انت، جن ولا انسان؟ انا ماني جن ماني انسان، انسان. واش انت، واش تكون؟ ما تحوش تفهم، انا مهم سيليا ليا، كما قال جالي باليرمو غير هي بوحميلانو pardon، سيليا ليا مكتوبه غير مكتوبه غير ليا انايا. شوف نقول لك حاجه. نعم. السيليا اللي راك تهضر عليها ما تديهاش بنتي. درك نتايا خير وحده من الزوج، تخرج normal ولا تخرج pas normal؟ انا ما نيغوسيش بزاف، تعرفني مليح. ما نعرفكش. سيليا كيما دخلت لك من الطاقه نقدر ندخل لك منين نحب في دارك. تسمى سيد المير هي تمد لي سيليا في كيما يقولوا على سنة الله ورسوله، نديها نتزوج بها. يا ربي شو وقيش درويش. سيد المير دخلت من الطاقة ودخلت من الباب. المير ما يهمش منين دخلت، ما يهمش. يهم انه سيليا تكون ليا، نقدر نديها لك منين نحب انا. راك شات يا اخي، خرجتوني في زوج انت وحبيبك الشيات، طول وعرض ومازالو يشيط ها. خرجتوني زوج خطرات سيد المير، بصح ورقتو كلش بالبيبان متواقين، بصح دخلت لكم سيد المير. صح كاينه من هذه، بصح كيفاش دخلت يعني والباب ما تهزتش، طواقي ما تهزوش؟ هذا هو ال problème سيد المير. تسمى سيد المير مالك غير تنيغوسي معايا، تعطيني البنية على سنة الله ورسوله. كل واحد وسقسيها، هي تحبني، كل واحد يروح في طريقه. صح، كل واحد يروح في طريقه. تحبك ايه. سقسيها، عيط لها في التليفون. ما عيطلهاش. على بالي بلي تحبك. صح كل واحد يروح في طريقه، راني نخمم justement. واش راك ناوي دير؟ ريح ريح، راني هنا برك، دوك نروح négocier معاه الخدام تاعي، بعد نولي لك، ياك؟ ناوي تقتلني ها؟ ماشي انسان. ناوي تقتلني سيد المير؟ موت تلاقي la faute l'agent سيدي المير السوالير تجانا تجانا عاد يا شغل طبعا. نمشي نخدم زورا ها هركز يموت يثورا، نمشي نخدم ثورة وصغيرة نمشي نخدم وخا تكال حقي كي زريمان. c'est fini يا c'est fini. ولك شنو يسين رحت فافريك وليت خدام ديال البلديه، وليت نكثر كل يوم نزيد فافريك. صح c'est bon. يا ربي نرويت. صافي خدم غير سيدي المير يدروش لك شنو يا مازال يخدم كي تيجي فاش خدم الساعه غير كاس مسخره. راه عاوني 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 نرفد نفر ولا شت فرضاه تجي ذاك ثورة من المس فقنتك نكيت كي لقى نرول. هيا يلا تفايت يلا تفايت. اش ترجوض اش تمقوض ديال شي قرا يموت سيدي المير. ساق ليش.